هاي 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 حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. جيت لكم النهارده بفيديو جديد. فيديو النهارده زي ما انتوا شايفين كده احنا دخلنا على الليفينج. بصوا كنت غاسله الستاير وكنت غاسله الكفر بتاع الركنه، كنا غاسلين كمان الكفر بتاع الارض. فبصوا كنت غاسله كذا حاجه، فلسه ما فرشتهمش بقى. علقت الستاير الكبيره، بصراحه استعنت بحد يعني ساعدني في تعليق الستاير، لان انا مش هقدر بصراحه، ما كنتش هعرف ان انا اعلقها لوحدي. بس تمام يعني الحمد لله اتعلقت. ودلوقتي بقى قلت افرش بقيه الحاجات. هي الليفينج للوهله الاولى تبان ان هي فيها حاجات كتير، بس يا جماعه والله هي ما فيهاش اي حاجه خالص اصلا. هي بس عشان خاطر الكفر بتاع الركنه على الركنه والستاير برضو على الركنه، فباينه ايه ان هي مكركبه. بس مسافه اصلا ما هفرش الكفر وهعلق الستاره، فهحس ان خلاص يعني الدنيا الحمد لله ايه بقت تمام يعني. المهم لو انتي اول مره تشوفي القناه بتاعتي بقى، انا هدير. بتمنى طبعا ان انتي تنزلي كده تدوسي اشتراك، وكمان تفعلي زر الجرس عشان خاطر يوصلك كل حاجه جديده انا بعملها. وما تنسوش يا بنات، كل اللي بيتفرج عليا يحط لايك، ما تبقوش بخلة، انا بحب اللايكات. بحب اي حد بيتفرج عليا يحط بصمته عندي ان هو يحط لايك. وبحب الكومنتات برضه يا جماعه، اكتبولي كومنتات حلوه. وكمان لو عايزين بقى انزل فيديوهات كل يوم اكتبولي تحت في الكومنتات. انا بصراحة يعتبر بنزل كل يومين 3 بنزل فيديو. فالموضوع يعني موضوع ان الريتش وقع مرة واحدة ده، الموضوع ده مخليني ان انا مش عايزة اصور فيديوهات اصلا، فمضايقني شويتين 3 4 يعني. فعشان كده ايه بقول عشان كده مش بصور كتير، فاهمين؟ فلو لقيت الريتش كويس في الفيديو ده هتلاقوه كل يوم. استنوا مني فيديو ان شاء الله باذن الله. المهم خلصت فرشت اول كنبه الحمد لله، وهحط بقى المخدات بتاعتها كده. عايزه اقول لكم الجو حر جدا يا جماعه، بجد الجو حر بطريقه غبيه. كسلت حتى ان انا البس لبس خروج واقعد بيه في البيت افضل اصور بيه وكده. طبعا لبس الخروج بقى بيبقى تقيل وبكم وكده، فاستسهلت ان انا لبست الاسدال عليا بسبب ان الجو حر جدا. مش مستحمله والله يا بنات ان انا البس بقى لبس خروج، فاعذروني يعني ما تزعلوش بقى. ولما جيت المره اللي فاتت كنت مصوره وكنت مصوره من غير ما ابين وشي وكده. وانا بهدوم يعني كنت لابسه نص كم، وقلت اصور كده ومن غير ما ابين وشي. قصيت كتير جدا جدا من الفيديو، لان اغلب المقاطع كان دراعي بيبان فيها، فكنت بضطر ان انا طبعا اقص كل ده، فيعتبر قصيت منه نص الفيديو، فكان كتير قوي. المهم بقى ايه، دخلت بقى على الكنبه التانية كده. عايزه اقول لكم ان الركن عندي مش عارفه ليه اكتر مكان اكتر اوضه بحب يعني برتاح فيها هي في الليفينج، رغم ان يعني هي ما شاء الله ما شاء الله اللهم بارك الشقه كلها مريحه، بس بحب قوي ايه الليفينج تبقى نظيف كده واقعد فيه كده بيبقى حلو قوي. وكمان بقى لو مثلا ايام المدارس، لو هما بقى مثلا في المدرسة او مش في البيت او كده، وانا اروح وانا اجيب بقى كوباية القهوة بتاعتي كده واظبط الكلام واقعد فيها، بتبقى طبعا تحفة يعني. واوقات بقى مثلا جوزي يبقى في الشغل وولادي في المدرسة الصبح، وانا مثلا اليوم ده ما نزلتش فيه الشغل، فبخلي صحابي يجولي اصلا برضو ولادهم بيبقوا خلاص راحوا المدرسة، ونقعدوا بقى اشغل لهم اولع لهم بقى السبرتاية كده على الترابيزة معانا في البتاع ده، في الليفينج، نولعوا السبرتايه ونعملوا بقى القهوه، واحنا قاعدين بقى عمالين نلق والقهوه شغاله قدامنا. بصراحه بيبقى وقت حلو جدا بصراحه، وبحس ان انا ساعتها ببقى فصلت كده شويه، لا شويتين 3 يعني. فبرضه بيبقى جو حلو قوي. لو تفتكروني اول ما جيت القاهرة كنت متضايقة وكنت زعلانة ازاي، وان انا جيت القاهرة ومعرفش حد فيها ومش حباها وعايزة امشي منها وي وكنت بقعد اعيط والكلام ده كله. تعالوا شوفوني دلوقتي يا جماعة. بجد دلوقتي انا حابة جدا جدا ان انا اقعد في اكتوبر. حابه ان انا اقعد في القاهره. اسكندريه لما بروحها طبعا اسكندريه بلدي، وبحب طبعا ان انا اروح واقعد فيها والكلام ده كله. بس حسيت خلاص ان ده بقى مكاني، وان انا عايزه يعني اقعد هنا شويه كمان.
اسكندرية طبعا ما يختلفش عليها اتنين، واي حد يقول اي حاجة عليها، اللي عايز يعاركني يعاركني، محدش يقول عليها ربع كلمة. اسكندرية الطب ورقم واحد في اي حاجة. بس حاسة خلاص استقراري، المدرسة، شغلنا، نوادي، حياتنا، كل حاجة بقت هنا في اكتوبر. فاللي هو خلاص يعني انتوا فاهمين قصدي، ما بقاش فيه اي حاجة تانية ان احنا نقعد في اسكندرية. فبقيت لما اروح اسكندرية اروح زيارات بس وخلاص بقى، اروح اقعد اسبوع واللي هو ايه، يلا يلا اروح عشان خاطر ورانا شغل، ورانا دروس، ورانا حضانة، ورانا مدارس، ورانا اي حاجة. فاللي هو بقينا نروح اسكندرية اسبوع ونروحه يعني، فاهمين؟ رغم ان اللي متابعني عارف ان شقتي موجودة هناك وحاجتي هناك وكل حاجة ليا هناك، بس برضو يعني فاهمين. بس المهم قلت بقى اعلق الستارة دي اللي كنت غسلاها. بصراحة يا جماعة عايزة اقول لكم اختراع تحفة ان الواحد اصلا يغسل الستارة ويعلقها وتنشف وهي متعلقة كده. عايزة اقول لكم بتبقى اسهل بكتير من ان انتوا بقى تحطوها في البتاع ده، في البلكونة وتطلعوها وبتاع. لا، وبتدي ريحة حلوة كده، وبتحس ان هي بتدي نظافة يعني، فاهمين؟ وبالذات بقى انا حاطه لها كمان معطر ملابس. مستخدمة المرة دي استخدمت فريدة. بصوا هو يعني مش قادرة احكم عليه، بس مش حاساه يعني. انا اول ما بغسل بتبقى الريحة فيها حلوة يعني، ريحة جميلة. حتى التويلت بلاقي فيه ريحة حلوة من ريحة الغسالة. انما يا بنات تعالوا بقى مثلا بعد كده اجي انشر وبتاع، اجي الم الغسيل ما لاقيش بقى لحد النهاردة. احسن اتنين يعني، انا يعتبر استخدمت كله. رقم واحد دوني، بس هو سعره غلا شويتين 3 يعني. رقم 2 فيلفيتا حلوة جدا، وريحته بتثبت بطريقة مش قادرة اوصف لكم. بصراحة عجبني قوي فيلفيتا. انما الباقي كله مش حاسه ان هو احسن حاجه، فاهمين؟ بس حتى بتاع اوكسي برضو استخدمته، برضو ما حسيتهوش ان هو برضو كويس يعني. ريحته برضو اللي هو مش بتثبت يعني، ريحته مش بتثبت في الهدوم. انما غير الداوني وغير فيلفيتا برضو سعره رخيص. وسعره رخيص قوي وحلو. بس انا ساعات ما بلاقيهوش يعني، مش بلاقيه اصلا. بس هنا بقى ايه، قلت مش هتيجي فايدة غير ان انا اطلع كده واركبها، مش هطول طبعا. عايزة اقول لكم الحلقات اللي من فوق دي اصلا الولاد كانوا موقعينها. ف تمام يعني، نازلة بقى هتحسوا ان هي حتة طالعة وحتة نازلة، عشان كانت وقعت دي مش هتتصلح غير بشنيور يعني. هي محتاجة شنيور عشان خاطر تتعمل بيه. عملوا كده برضو في بتاعة اوضتهم، هما بياخدوا الستارة وبعدين يلفوها عليهم. فعشان كده بقى الستارة بتعمل كده يعني، فاهمين؟ بس فتقوم الستارة تقوم حتة واقعة، فبيعملوا كده. انا حسيت بامي زمان لما انا كنت بعمل الكلام ده زمان وانا صغيرة. فدلوقتي حسيت فعلا بيه، حسيت بالمعاناة اللي هي بتعمل يعني، اللي كانت بتصوت لنا سيبوا الستارة مش عارف ايه. عارفين انتوا الاحساس ده؟ بقيت انا بعمله مع الولاد دلوقتي. المهم قلت بقى اركب بقية الحاجات بقى بتاعت الستارة دي كده واقفلها كده، يبقى الاوضه فاضل فيها حاجات بسيطه جدا. برضو ايه، هكنس بقى هحضر بقى المكنسه اللي بالكهرباء كمان علشان خاطر بقى ايه اكنس. بس حسيت ان الشجره مطربه شويتين. فبصوا كان العبوه دي كان فيها شويه معطر، رحت مكملاها ميه فتحت ازازه جديده معطر دي للتعطير. انما دي هسيبها للشجر، ان انا ايه اغسل بيها الشجر وهو موجود، وفي نفس الوقت اخليه يعمل ريحه حلوه. عايزه اقول لكم اشتريت الفواحه اللي هي الصغيره دي. مش عارفه يعني، انا جبتها يعني. انا بحب اصلا ان البيت يبقى ريحته حلوه، بحب دايما المعطرات، الفواحات، الحاجات دي بحبها قوي. اشتريت فواحة. المهم المفروض ان هي بتتشحن الاول، وبعد كده باخدها بقى عادي بقى بشغلها في اي حتة، بحط فيها زيت عطري وبشغلها بقى في اي حتة في الشقة وتطلع عطر.
المهم يا بنات، بعد ما انا عماله بشحنها مش راضيه تشتغل ابدا، مش يعني اللي هو هي بتنور وهي في الشاحن، اجي اشيلها من الشاحن مش عايزه تنور خالص خالص خالص. فمش عارفه بصراحه بقى العيب في ايه. بصراحه رجعتها، يعني الحمد لله اصلا ان انا ما ضيعتش الريسيت بتاعها، فعملتها بسهوله. والشجرة دي ولادي الله ربنا يبارك لهم يا رب برضو وقعوها لي، فهي طلعت من البتاعة. فانا عندي بقى ايه اللي هو الابيض ده، مش عارفة اسمه اسمنت ولا اسمنتو، اللي هو الابيض عندي جوه، فقلت هعمله بيها. بس انا يا بنات عايزاكم تقولوا لي ده بيتعمل ازاي. انا عارفة ان هو بيتعمل بمية، بس بيتعجن ازاي او بيتحط هنا قد ايه وهنا قد ايه عشان خاطر اثبت بيها الشجرة. فاللي يعرف الله يبارك لكم يقول لي، يعني عشان انا بجد مش عارفه. هنا بقى قلت اكنس الاوضه كده، الم الدنيا كده زي ما انتوا شايفين. فيها برضو حاجات بسيطه. عايزه اقول لكم الاوضه دي كنت مسيقاها وغسلين كمان الكفر وكله تمام. يعني المفروض ان هي ايه، فيها كده شويه حاجات بسيطه، يعني مش حاجات كتيره، مش الحاجات اللي هي يعني حتى الفرفتة ولا كده او اي حاجة في الارض، برضو حاجات بسيطة يعني. بس فالحمد لله، يعني الواحد بيبقى ايده في الشقة دايما، بس هي طالما في ولاد موجودين في البيت فبتبقى مكركبة. فالكركبة يا جماعة ملهاش علاقة بالنظافة. الكركبة دي عادي، كل العيال يعني اي طفل بيكركب الدنيا بلعبه بحاجته ببتاع، واحنا كأمهات والله غلابة. انا عندي سليمان ده لو نام 10 دقايق في نص اليوم يبقى كده بقول عليه نام، ما بيكملش يا بنات، ما بيكملش. يعني انا عايزه اقول لكم لما جيت اسجل كنت منيماه جنبي، وانا في نص التسجيل كده وقفته نيمته، وبعد كده قلت اكمل اهو دلوقتي حالا صحى. فلو ما كملش حتى 10 دقايق ما كملهمش. فالحمد لله، يعني ربنا يهديهم ويصلح حالهم ان شاء الله. فبجد احنا كأمهات ربنا معانا، وربنا يعيننا ويقوينا. وبحب قوي اللي بيدعيلي الدعوة دي، يعني بحب قوي اللي بيدعيلي ويقولي ربنا يقويكي، ربنا يعينك عليهم، الله يكون في عونك. اللي هو اي حد احس ان هو حاسس بيا، بحب قوي كده بصراحة. المهم كده يعتبر خلاص كده، حسيت ان الدنيا تمام. لما بمشي كده بالمكنسة ولا مش بتطلع صوت شفطة اي حاجة، فبحس لا خلاص كده مفيش حاجة، ما فيش اي حاجة حتى تتشفط. فالحمد لله كده الدنيا ايه بتبقى تمام بقى ونظيفة. عايزة اوريكم بقى شكل الأوضة في الاخر هيبقى عامل ازاي. وزي العادة لازم في الاخر خالص بالنسبة لي اهم حاجة في كل التنظيفات دي كلها بتبقى بالنسبة لي اهم حاجة المعطر. لحظة المعطر دي وتعديل كده الستاير وتنزيل الستاير دي، مش قادرة اوصف لكم يا بنات، بتبقى بالنسبة لي الدنيا وما فيها. بصوا بقى، بصوا الاحساس، الشمس كده تبقى داخله حاجه بسيطه كده في الشقه في الاوضه مع النظافه مع ريحه المعطر. الله، المعطر ده لسه جايباه، ده لسه فاتحاه تقريبا، ريحه الورد او الفل. عايزه اقول لكم ريحته تحفه تحفه تحفه، بجد ريحته جميله قوي. فاحساس تحفه يا جماعه. بصوا بجد ربنا يكتبه علينا كلنا ويا رب. نفسي يعني الاوضه تفضل كده على طول يعني نفسي. بس كده، ده كان الفيديو بتاعي النهارده، يا رب يكون عجبكم. عملت بقى الغدا، عايزه اوريكم كمان الغدا اللي انا عملته. كنت عامله كبسه. وبس كده بقى، حطيلي لايكات كتير قوي. دي سلطه دقوس بصراحه يا بنات، عملتها زي ما باكلها بره بالظبط. والكبسه ما فيهاش ولا غلطه، يعني الاكله النهارده ما فيهاش ولا غلطه والله، حتى التصوير ظلمه. بس كده حطولي بقى لايكات كتير قوي.